ሰላም ክቡራት ቤተሰብ ከመን ኢኹም ደህና ዲኹም? ኣነ ደህና እግዚአብሔር ይመስገን። እንኳዕ ኣብጽሕኩም ኒ ኣደና ቅድስት ድንግል ማርያም በዓለ ዕርገታ እንኳዕ ኣብጽሕኩም ንበዓለ ኣሸንዳ እንኳዕ ኣብጽሕኩም ኣብ መላእ ዓለም ትርከቡ ህዝበ ክርስቲያን እንኳዕ ኣብጽሕና ኣብጽሕኩም ርሑስ በዓለ ኣሸንዳ ይግበረልና። እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጀሚሩ ሰላም ዘፈጸመና ኸብርን ምስጋናን ውዳሴን አምልኾን ለአምላኽና ለልዑል እግዚአብሔር ይሁን። ናይ ዓመት ሰባት ይበልና አሜን። እና ኣሸንዳ ከመይ ትሕልፍኦ ወይ ከመይ ትሕልፍዎ? ኣነ እኳ ከምዛ ትሪእኒ ኣብ ስራሕ ኮይነ ዘሕልፎ ግን ኣነ ደስተኛ እየ ኣብለለኽዎ ማለሲ ኣብለለኻዮ ብለለካ ደስተኛ ሆንካ ምሕላፍ እዩ ማለት እዩ። كل جزء عشان دعنا وسدت سرح يلحلفه وسدت سلالله سرح يلحلفه نسخاتن ك أبي تحلفه أو كمان صحف لي مالتيو عشان دا هاي ما نتاوديو وي بحلاوي يولي يسمى مالتيو كن عشان دا هاي ما نتاوديو ما تنايدنا قدست نجل مريم عرقتها أيو مالتيو أدنا قدست دنجل مريم طري عارفة الرئيسران حدن مس عرفت جن حواريات كأوروا حيزم ما ناخدنا هلو أيداويان بتوم كلهم أي عارفوي ودا أريجو تسيئونا ولنا هوخ ناس كأو ندو له تسيئ أريجايلهم هوخنا أيوم بموال نعوريس أنا قاتل لهم نخاك قاتلو جن إجزاء أملاك ناتيبو ناوجنت وسيدوا نزير رأي خمنيو يوحنس وينجلاوي مالتيو ثم صرف حواريات جن أي رأي ساتم دما يوحنس خمس رأي حنا ون خنر قلنا يلون خلت شوعات ويقع خلت سومون صيمو ورحين حاسة مالتيو على تعسر تربعت جيتانا مدهنا إسكوسوس توكس سجاجيرو هيوم بعلت عسر تربعت تغييرا مالتيو فهو بالخمزي علت زي علت عسر تشدش دما تسيئة عارقة مالتيو نعارقت لها من ريوة حواريا توماس يريوة مالتيو حواريا توماس سبكتو أب هندي سلزنارة كاب هندي نعمز بدهنا تغيسو نعمز ما بيتحجن لعارقت روحيوة مالتيو أو توماس نيجيتنا مدهنا إسكوس كتسألها عرق لها عيرة ناي ودخ زيرو أخس نايهون زيرو أخيلو هوريك ماسك كاود بنا كود دلي يبلنا كاوكين مرهان أرجتي تر للخاص نسخات راحها زم كالوت عيرو إلى كاوزي ناي مجنزة ويناي سفن قريتها هاوتو يبلنا هوريك ماسدمو نفتم كالوت قدسان حواريات خيدو أمويتاتشن خيلو طيقهم كاو مستيقهم جن لاب مقابر خادو نعني خنا رئيك كقابرنا يعنيلهم لفت مقابر حيزو مخادو ماتيو كاو تمقابر خافتو وخلو جن تروحو امرخ يومو لمنتايو أمويتاتشن عاري قاسل الهونات مالتيو كاو السدما خيت أي تأمنوني لأيام بي أمويتاتشنس لعارقت راخي ويا أيه ይኸው ሰቨና ይኸው መግነዛይሉ አርአዮም ይለና እቲ ሰቨን ደሞ ተማቀልዎ ንበረከት ተማቀልዎ ከዚ ቦታትና ካህናት ኣብ መስቀል ለአስሩ ወለለው ነሱ እዩ ማለት እዩ ሐዋርያት ደሞ ንበረከት ተማቀልዎ ይለና ናይ እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም በረከት አማላድነት ናይ ቅዱሳን ሐዋርያት በረከት ጸሎቱ ምንም ስኸላትና ህዝበ ክርስቲያን ይሁን
استذا فيديو سمعوا تايت ولا زحفتنا أشنداس ود زي حسكن كيت حادرة ود زي تقواط أرخنون ود تقواط أرا ولا حبشات سأنكن سناك على زيجا إيات لنا لا طبعا عملت زيس تخكل لي أشندا خمس خلصي قدن دي خمس ود تحدر و زي بهالنجر نور نجر خمسة عينة مرتسي كابيتا ماهيراتو ندعي بتعمل زيها في مالتي أشندا مالتكون عمي بيتاتشن أرجاتيو خلتصو من صيمنا ناي ميتاتشن أرجاتايو بمزمور يزحلف جن بقى بتلومدو بدانكي راديو بكونسرت ديو يحلف له جن استزاغل عما نسمع أيام تاي خمسة ولا كابنا كاب على أنديت مالتي هسمعكم كنت بلا هسمعكم وناقز أبرهون ملسي ومالو هسمعكم يا مالتي تاي خمسة ولا زحف تاي خمسة ولا أقولات مالتيو يعني متجم عشان داريو توصلنا مع التذكاريويو عشان دمريت متجم بيننا محضرنا إتلاني ركزانيا كل خن تواصير كن هندخنا أنا اللي تواصر كنت اللي خلنا دمه حزة نماني قال شن دخوينا بينا يتحضرنا حبشان حراري رخب كنون مالتي تسبانجل ديو باكستان ديو يمن ديو حرب ديو تواصير كن حسكر حدرا بين خن كيت حدرا أزلكن بين خن كيت حدرا أنا قا تواصير الله بس حدواي همي للشوالات خنا ودز ويخ عمل استفادة خودي فني نقري أنا تواصير كلهم كنا هم تواصير بين خن كيت حدرا تو زقرم تايو تحفتنا من الوقت حد شعلت شعت رايلي خلاص بترجع مون تسويو تو كومنت تنبور تخون تحفتنا قوان استيتيا قلت كومنت تنبون لا حدا مستنا قوان نتا مست كريستيان مخانا مستنا حبش بهالي تباي عندك كريستيان حدرا عشان دامز إنيو حدرا خيت زي سايس كيت حدرا قلت من أجري زرا زي سايس كيت حدرا عشان داس بك عشان دات مصيسي زناي مسودات ناي مدقاس تنخنس أوي أو عينت ديو نا زموت نجاريتي بالزي نا زموت ماستوك بزو عينت ماستوك اللو دا خوني لخون خدان جزء لولو مكينا جزء لولو زموت سرح حدرا لول صبوا يخونن جن بعوي نتحفتنا تكور يخونن تعلامة زحفتنا قط أمي نتحزقنا مرة تزاجنا عشان دخوابي شندخ مسطلو عشان دا تعينوا له حد من الوقت كبير ترخوا قله تصوم فرصتها هذي صوم نايدين مريم نايدي مريم صوم لنا هنا نمودعتها فرصتها مودعتها تصوم كودعت له بتناي خوابي تقرأ خوابي عشان دا يبهال بما أخل عدي شدي يبهال مالتي تنايدين مريم أرجعتها بمذكر دك نستي دناقل نابدأ جوزين زمرالو مالتي أفتز زمرالو دنقلنا الخبروا له معلتي دنقل مريم بتخبروا له معلتي سي زي سايس كي تحت رايات لنا لا زحفتنا تمخرن لا سو نتاتنا قاريت نتنسى معتي مصحف قدساوي بزعبا خمس زي تلمودو نقكرات عبي زرواس كأفهم أيو صايب القدس باولس ساز عبي زروا حتى الزروا زناقرسب ميركسيو كأفخا نايس الدنيا تيتوز مخنيات سونت كتركس يا مويل سازي انت قال نسيت تحفتنا وني تركس لا بدحري عنت السوشيال ميديا تقيمه سمع له هذاك نستيو خمزناي حطيات فقد يا تبن الله زرزرو مصحف قدوس كم منشا حما تمرتم هيروم زتقوص سوات قالو قلت سلسته لخون نمطينا زناي بلعم زبالت فوت يخفتنا اوريزه فطرت معرف ساسه حديل له أفتناي زهولك قالوا توم إسرائيلاويان كملوا سطلوا زمصو مالتي بلعم تعي جيرو نلبل الإيدت بلعم إسرائيلاويان كبصي إزيابير نافتال تقدست كتما نابكن عن نافتا يرساليم داقماويت يرساليم تواهيلات كسنا يرساليم ملكت لخونت بعوي خا بقص علي يرساليم تواهيلات الأوراجا نام أنا خاطنا توقعزو بلعم لبهال فلاطي البلسب وتقدر نقص أوعيو تنقص تايلي أوعيو إسرائيلاويان نعدهم نخلينا حلفنا يقول له سيدنا إسرائيلاويان عدهم تأتينا يوم
ተመሊሶም ንኣና ከሸንፉና እዮም ክገዙና እዮም ስለዚ ንእስራኤላውያንስ ከሸንፈሉ ልኽእል መንገድስ ንገረኒ ኢልዎ እዚ እስራኤላውያን ማለት ናይ እግዚኣብሔር ህዝቢ እዮም እግዚኣብሔር ምስኦም ኢለሎ እሱ ኢልካ ብውግእ ተሸንፎም ሰባት ይኾኑን ስለዚ ከሸንፎም እንታይ ክገብር ምስ በሎ ሕማቅ ትምህርቲ መኺርዎ ይብል እስራኤላውያን بطرنت كواجو ميتين خيت تشنفهم كتشنفهم تخل بتشنيا مس أملاخهم بأسهم يلو مس أملاخ بأسهم أكون يلخاك كمعاوية يعني كفت النادخل له دك نستيو دو بالترح زمان الخنا دك نستيو أو كرميهم من قدرهم تطوبل له بدحريو دك نستيو ترح زمان الخنا ريهم تخدانن تكرادن تجلريهم كلهم ودك تعطين أفت زموت خدوت له دحرق زياوير برخصتهم من مخنيات እግዚአብሔር ምስርኹስ ምስናይ ሓጢያት ልምምድ ምስ እግዚአብሔር ክትሕግሶ ስለለይ ትኽእል እግዚአብሔር ምስኦም ነበረ ውግ ይሕግዞም ነበረ ገለል ክብሎም እዩ እንደው ክቐዝፎም እውን ኢሉ